السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم بقناة طبخة وتحلاية. اليوم رح نحضر مع بعض تحلاية سهلة وبسيطة وبدون استخدام فرن أو غاز، وقوامها بيطلع ناعم وكريمي بدوب بالتم ذوبان، فتابعوا معي هالفيديو. وهلأ يلا نبلش. بالبداية رح احتاج باكيتين من بسكوت السادة، فيكن تستخدموا بسكوت الشاي وفيكن تستخدموا بسكوت ال digestive او اي نوع بسكوت متوفر عندكم. انا رح اضيف بسكوت شاي. فضلا وليس امرا، حابة اذكركم لا تنسوني من دعمكم من like واشتراك بالقناة لحتى استمر وعيلة طبخة وتحلاية تكبر. هالوصفة كلها بدون فرن او غاز مثل ما خبرتكم، يعني رح يكون الاستخدام بالخلاط وبس. وهلأ بعد ما ضفت باكيتين البسكوت بدي اضيف علبة قشطة وزنها 170 جرام، وكمان بدي اضيف كاستين من الحليب، طبعا سخنتهم انا على الغاز قبل ما اضيفهم، وكبينا شوية حليب بالكاسة الاولى بس ما في مشكلة. واخر شي بدي اضيف معلقة صغيرة فانيليا، وبعدين بدي اخلطهم كتير منيح لحتى يتجانسوا المكونات ويصير القوام ناعم وكريمي ويختفي البسكوت تماما. وهالتحلاية كتير محبوبة هالايام لانه الكل عم يدور على وصفات سهلة وبسيطة وما بدها اي تعب ومجهود ووقت، وبتصير كلياتها بالخلاط، ما في داعي لفرن او غاز. وهلا بعد ما نخلطه كتير منيح جهزت الزبادي ورح صبهم فيهم. شوفوا ما شاء الله كيف طالع القوام بشهي وبياخد العقل. كمان خيار مناسب اذا بتحبوا تقدموه لاطفالكم، فكتير رح يكون القوام ناعم وكريمي بالنسبة لهم وكتير رح يحبوها. وبانتظاركم تجربوها وتخبروني رأيكم بالكومنتات، وتخبروني كمان شو حابين اعمل وصفات بالفيديوهات الجاية. وهيك صاروا جاهزين، وهلأ رح دخلهم على البراد بس لحتى يبردوا ويتماسكوا مع بعض، وبعدين بطلعهم وببلش بالتزيين. انا هون رح اضيف بودرة الكاكاو، طبعا فيكم تضيفوا الشوكولا المبشورة كمان بتطلع كتير طيبة، او فيكم تضيفوا البسكوت المطحون، او فيكم تخلطوا مع الكاكاو كمان جوز هند مبشور، يعني اللي انتو بتحبوه. وانا متأكدة اذا جربتوا هالتحلاية رح تعتمدوها دائما، وهي كمان كتير مناسبة للاشخاص اللي ما عندهم وقت، فهي كتير سريعة وبسيطة وما بدها اي تعب، بتصير معكم خلال دقايق بس. وهيك صارت جاهزة عندي أطيب تحلاية. شوفوا ما شاء الله قد ايه طالع شكلها بشهي، وقوامها كمان بيكون ناعم وكريمي وبياخد العقل. ما شاء الله باردة وكريمية وقوامها بشهي، ورح يحبوها الكبار والصغار. بانتظاركم تجربوها وتخبروني رأيكم بالكومنتات. وبنهاية الفيديو حابة أذكركم لا تنسوني من دعمكم من like واشتراك بالقناة لحتى استمر وعيلة طبخة وتحلاية تكبر، وانتظروني بوصفات جديدة. سلام.